السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جلالة الملك. وعليكم السلام ورحمة الله. ضيوف الباب يريدون لقاءك أيها الملك. ومن أين هؤلاء؟ إنهم من الدول العربية المختلفة. وماذا يريدون؟ يريدون أن يتشرفوا بمجلسكم. ائذن لهم بالدخول. مرحبا، قد أذن لكم الملك بالدخول، تعالوا معي. شكرا. السلام عليكم يا جلالة الملك. وعليكم السلام، تفضلوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جلالة الملك. وعليكم السلام. قد حضر وفد آخر من الدول غير العربية. الإذن لهم بالدخول. أهلا، قد سمح لكم الملك بالدخول، تفضلوا. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مولاي. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضلوا. كما قلت لكم آنفا، إنهم يريدون أن يتشرفوا بكلامكم. ليتفضلوا. أولهم أبو القيس المخزومي. تفضل. ازيك عامل ايه؟ شري احوالك؟ ماذا يقول؟ إنه يسلم عليك ويسأل عن حالك. وعجبا، أي لغة هذه؟ رمنا يخلك لي، رمنا محروم من نشمي ويا وحشة يا ملك. وبماذا يتطغطغ الآن؟ وهذا يقول: أدام الله بقاك، الله لا يحرمنا منك، وكنت أشتاق إلى لقائك. يا للهول، عربية هذه؟ نحبك نعمل، نحبك برشا أمورك باهية. ماذا يقصد هذا الرجل؟ وهذا يقول إن أمور دولتك جيدة. إنا لله. هي يومك بعد عدة. ما الذي تفوى به هذا الرجل؟ ويقول: كيف يمضي يومكم عادة؟ لا حول ولا قوة. هي أكثر بحاجة تشغل اليومين دول. تفضل. ومن الآخر؟ وإليك خطيبهم أيضا. أيخطب بهذه اللغة السوقية الخرافية؟ المعذرة يا مولاي. هات ما لديك أيها الخطيب. شكرا يا مولاي. الحمد لله الذي مسك الدنيا بسحر وخلاها تتلغلغ في الهوى بدفة وخلاها تلف، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلي وناس، العربية مش كلمات عادية، هي فيش في الهوى حبة مسكة غريبة، وكل حرف فيها ظهرا غريبة كأنه قط سعيد. اللي يحبها يطير في السماء الأفكار ويخلي عقله يلعب لعبا غريبة. يا جماعة، إحنا النهاردة جايين نتكلم عن اللغة العربية، اللغة اللي قدمت للعالم حضارة كبيرة، فدخلت كثير تتعلم من العلم والكتابة والفهم. كفاك وقحة أيها الخطيب. أتتحدث معنا بلغة الجن؟ أيها الوزير، هل أتيتني بالناطقين بلغة الجن؟ المعذرة يا مولاي. وهل لعبوا بالشعر أيضا؟ وقد حضر شاعرهم أيضا. إنا لله. تفضل. أمرك مولاي.
هل الدماغ مسك يبس وبحور ما بكى بهر الهوى كلم صيب مباما نلالجا هل الدماغ مسك يبس وبحور ما بكى بهر الهوى كلم صيب مباما نلالجا وين الأهل وين الأبايا بقلبي شكو ما حد عطا وين الأهل وين كفاك وقهة أيها الشعر، تلعب بلغتنا نحن. أتتطور دولنا وأساس حضارتنا مفقود؟ أيهدأ بالي ولغتي تضيع بين الشعوب؟ أنحن نبقى غالبين ولغتنا تذهب سدى؟ كلا، يا للعجب ولضيعة العرب. من للعربية؟ نحن لها أيها الملك أدامك الله. من للعربية؟ نحن لها أسعدك الله. ما هؤلاء فرجال العلم والدين، وقد حضروا من الدول غير العربية يريدون لقاءكم. أي تنطن هؤلاء كما تنطن أولئك؟ المعذرة يا مولاي. أولهم أبو عبد الله إحسان الإيراني، إنه متعلم فكري في جامعة الإمدادية بباكستان، ويتخصص فيها باللغة العربية في الصف تمهيدي. ليتفضل. شكرا لك يا مولاي. إننا طلاب الجامعة الإمدادية التي تقع بالقرب إلى الشارع سرياب كويتا باكستان. إنها أكبر الجامعات العربية الإسلامية في أقليم بلوشستان، تدرس فيها العلوم العقلية والنقلية من سنوات الماضية، ومديرها خادم كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم القارئ المقرئ الأستاذ نور الدين أدام الله بقاءه، وشيخ الحديث فضيلة الأستاذ السيد داود شاه أطال الله عمره. جميل. ومن الآخر؟ وقد حضر شاعرهم أيضا. ماذا تقول عن العربية أيها العجمي؟ وماذا تعرف عنها؟ فإني لا أقولن إلا ما أعلم عنها أيها الملك. وماذا تعلم؟ إني أعلم ما لا يعلمون، ولكن سامحوني في البداية يا صاحب السمو أن أقدم إليكم اعتذاري. نعم أعتذر، إنني والله أشعر برحبة من هذا الموقف. أهي قصيدة شعرية بين يدي أمير الكلمة وفارس الشعر والنثر وأنا الأعجمي، فالعذر العذر يا سمو الأمير، ومثلكم بالمسامحة وقبول العذر والجدير، فأقول فاخرا مفتخرا شامخا في الأخير. يا لسان الضاد يا سحر البيان، يا ربى المجد ويا تاج الزمان، يا حديث الله في آية تتلى، يا حديث الله في آية تتلى، نورها يسري على كل الجنان. أنزل الرحمن فيك كتابه فغدوت النور في دنيا الهوان. كم سبقت العطر في سمع الورى من بيان سحره فوق البيان. أنت لحن الشعر ميزان الهدى وسن الفكر ونبض الإتقان. بك تحدى الضاد أقوام الدنيا فاستحالوا خاضعين لعنفوان. حرفك الميمون يبقى شامخا رغم عتو أو دخول أجنباني. يا لسان الوحي يا تاج العلا، يا لسان الوحي يا تاج العلا، يا فخار العرب يا فجر الكيان. أنت نبض القلب ما دام الحجاب، وعلى الحانك العيش يهنانين. فاحفظوا الضاد التي أكرمها، فاحفظوا الضاد التي أكرمها ربنا واخدموها باتقان. ما أبهى ما أنشدت أيها الشاعر البليغ، وما أروع ما جدت به قريحتك من درر البيان. لقد نطقت فأصغت القلوب قبل الأذان، وسحرت الأسماع بجواهر الألفاظ، كأنما تقتبس من ضوء القمر وتغترف من نبع الفصاحة الصافي.
وهل لديكم خطباء فصحاء أو بلغاء مثلك؟ نعم، قد حضر خطيب معي أيضا. نعم أيها الخطيب، ماذا تقتني عندك العربية؟ تفضل. أمرك يا سيدي، ولكن كلما أردت بيان الفضل فيكم ارتجف قلبي وارتعشت الأقلام، فأرجو من جلالتكم أن تعذر قصور الصغير في النطق بالسلام. مع السلامة. جزيتم خيرا ولا لقيتم ما بقيتم شرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله. أما بعد، فإن العربية ليست مجرد ألفاظ تنطق ولا حروف تكتب أيها الملك، بل هي سجل أمة وروح حضارة ورابطة إيمان تجمع شمل المسلمين. هي لغة القرآن الذي أعجز البشر بيانه، وسر خلودها أنها اقترنت بكلام الله الذي لا يفنى. ما أروع العربية تتلألأ ألفاظها كالدرر، وتنساب معانيها كالماء الزلال، فتحدث في القلب أثرا وفي العقل نورا وفي النفس سرورا. فتمسكوا رحمكم الله بلغتكم، واحفظوها في ألسنتكم وكتبكم، فإنها حصن دينكم وعز أمتكم وسبب نهضتكم في الدنيا والفوز في الآخرة، والحمد لله رب العالمين. يا أخ العرب وفارس الخطب، جزيت خيرا عنا وعن العربية. أيها الناس، يا أبناء العرب بن قحطان، ويا أولاد سيد العدنان، لقد أنعم الله عليكم بالعربية التي لا تقف أمامها لغة من اللغات الأخرى، فكم من دول استعربت لعلوها عليها، فهي حاملة للواء الغالبية لا المغلوبية. ولقد أنزل الله بها عليكم كتابه العظيم، وبعثه بها نبيه الكريم، ولكنكم استبدلتم النعمة بالكفران حتى لعبتم بلغة القرآن. والله يغضبني شديدا ويؤلمني كثيرا كلام بعض العرب الذين يتركون لغتهم الأم، لغة القرآن والشعر، لغة العلم والحكمة، ويتحدثون بلسانهم العامي الذي يفتقد القوة والوضوح والجمال. هؤلاء يهونون كلمة العرب ويبعدونها عن مجدها وعزتها، ويزرعون بين الناس عادة سيئة تجعل من اللغة أداة للضعف والتشتت بدل أن تكون تاجا للكرامة والهيبة. يا لها من مصيبة، يا لها من خسارة عظيمة أن تترك اللغة الفصحى التي بها تتصل الأمم ويعرف بها أصحاب الثقافة والخلق الرفيع مهجورة في البيوت والأسواق والشوارع. ويح أمتنا إذا تركوا لغتهم ضائعة بلا حماية، ويح أمتنا إذا تركوا لغتهم ضائعة بلا حماية. للذين نسوا مجد كلمتهم وتركوها مهملة. ولكن إني والله لأمضين منتصرا للغة العربية، فمن رأيته ينطق بالعامية لأجعلن الصوت يؤذيه حتى يتوب، ولأصبن عليه العقاب حتى يعود، ولأجعلنه عبرة لمن يعتبر وعظة لمن يستكبر. فلكم الانصراف أيها العرب. ولكم أيضا أيها العجم الفصحاء، تفضلوا. تفضل أيها الوزير.